أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم الله أكبر عليك الشيء. وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا الله أكبر. الله الله. وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين جل جلاله العظيم. الله يبارك فيك يا شيخ. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك الله أكبر. الله يكرمك يا شيخ. الله الله. وما أولئك بالمؤمنين نعم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور الله ينور عليك يا شيخ. الله الله. يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار الله الله الله. الله أكبر. والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه الله عليك يا شيخ. فلا تخشوا الناس واخشون أي نعم. ولا تشتروا بآياتي
قليلا الله أكبر. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. أيوة الله. نعم. الله أكبر. الله أكبر. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن الله أكبر. نعم. والسن بالسن والجروح قصاص وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين الله. أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص عليك يا شيخ. الله يكرمك يا شيخ. الله يزيدك. يزيدك. فمن تصدق به فهو كفارة له نعم. نعم. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما
المتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. الله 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 الله. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. فاحكم بينهم بما أنزل الله. ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. الله أكبر، الله أكبر. جميل. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. الله أكبر، الله عليك يا شيخ، أحسنت يا أستاذ، الله يزيدك ويزيدك. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم. الله الله الله. ما شاء الله. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. الله عليك، الله عليك. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما
ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا
حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. الله أكبر. جميل. أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا الله يكرمك يا شيخ. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء الله. والله واسع عليم. صدق الله